السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ يا رب تكونوا بخير وفي افضل حال. النهارده ان شاء الله جايه لكم فيديو جديد، وباذن الله هنعمل مع بعض اجمل وصفه واروع وصفه في نزول الوزن. طبعا في ناس كتير بتشتكي انا وزن عالي جدا. ان شاء الله يا جماعه هنعمل الوصفه دي 3 ايام بس، يعني من اول 3 ايام ان شاء الله هيبان معاك فرق كبير جدا. مش عايزه اقول لك بقى ان احلى ما في الوصفه بتاعتنا كمان ان هي بتنزل كل الميه الزايده اللي في الجسم. يعني في ناس كتير بتحس ان جسمها منفوخ كده، بتحس ان هي وزنها عالي جدا، وانا الوزن بتاعي كبير وانا مش عارف ايه، فتيجي في الاساس تبص تلاقي ان كل الميه الزايده ديت ده طبعا بتبقى ميه محبوسه في قلب جسمنا ما بتنزلش. فاحنا النهارده جايبين مكون رائع وجميل جدا جدا هينزل معاكي كل الميه الزايده وكل السموم اللي موجوده في جسمنا، وكمان هيزود معاكي معدل الحرق بطريقه سريعه جدا جدا، وكمان هيسد الشهيه معاكي، مش هيخليكي تاكلي بطريقه كبيره. تمام، نقول بسم الله الرحمن الرحيم ونحط لايكات كتير للفيديو. عايزاكم يا بنات توصلوا الفيديو دوت لاكبر عدد من اللايكات علشان ان شاء الله ناس كتير هتستفاد من الفيديو بتاعنا النهارده. نبدا ونقول بسم الله ونشوف معانا اول مكون في الوصفه بتاعتنا. طبعا زي ما انتم شايفين معايا كده، اول مكون معايا اللي هو ورق اللورا او ورق الغار او ورق سيدنا موسى، يعني هو له كام اسم. طبعا في كل البلاد له اسمه معين. الناس اللي بتتابعنا بره مصر يا ريت تكتب لي برده في الكومنتات، ولو له اسم تاني الفايده ان شاء الله تعم مع الجميع وكلنا نعرف الاسم بتاعه. فانا اللي انا اعرفه يا جماعه ان هو اسمه ورق الغار او ورق سيدنا موسى، يعني في ناس بتقول عليه ورق الرند او الرند حاجه زي كده مش عارفه. فاول مكون هنستخدمه هو ورق الغار اللي انتوا شايفينه معايا ده. طب هنستخدمه ازاي؟ طبعا عايزه اقول لكم الاول قبل ما نخش الفيديو ان ده طبعا ورقه معجزه، يعني هي سبحان الله كده معجزه الهيه، او يعني ورقه الهيه كده سبحان الله لها سحر رهيب جدا جدا في نزول الوزن. طب هنستخدمها ازاي؟ هقول لكم على الطريقه، وكمان هنعمل طريقه تانية كمان خلاف ان هي هتنزل الوزن بتاعنا بطريقه سريعه جدا. كمان هعمله بطريقه كويسه جدا جدا لبشرتك، هتخلي بشرتك ناعمه زي بشره البيبيهات بالظبط، وهتخلي بشرتك ملمسها ناعم، وهتفتح كمان البشره بتاعتك، وهتزيل معاكي كل الخلايا الميته، وكمان هتشد كل التجاعيد اللي موجوده في البشره. تمام، بس اهم حاجه هنشوف الاول الوصفه اللي احنا هنستخدمها للتخسيس هنستخدمها ازاي. نحط كده على جنب. طبعا هنجيب اي بوله كده او اي حاجه هنحطها على النار، كسرولة ولا حاجه، وهنستخدم اول حاجه في المكون بتاعنا اللي هو ورق الغار. هناخد كده حوالي ورقتين 3 كده اهوت كده، ناخد كده كمان ورقه، لان انا النهارده هعمل كوبايتين ميه، ده كده كفايه قوي. نشوف مع بعض المكون التاني. طبعا كلنا طبعا يا جماعه عارفين الشاي الاخضر. الشاي الاخضر له سحر رهيب جدا جدا في نزول الوزن، وكمان بيساعد في عمليه الحرق. الناس اللي جسمها ما بيحرقش دايما اي حد بيعوز يخس او بيروح لدكتور ولا حاجه يقول له الشاي الاخضر. الشاي الاخضر اللي من الحاجات الكويسه جدا اللي فيه مضادات اكسده، بيزود معاك معدل الحرق كويس جدا جدا في نزول الوزن. هناخد منه معلقه كده اهوت، اكن بعمل كوبايه شاي عاديه خالص اهو. ناخد منه كده حوالي معلقه زي ما انتم شايفين. طبعا وصفاتنا هتبقى وصفه رائعه النهارده ووصفه كويسه جدا، فكلها حاجات كده بتزود معانا معدل الحرق. طب المكون اللي بعد كده اهو. طبعا يا جماعه انا معايا القرفه، معايا عود كبير كده من القرفه او الدرسين اهو، على حسب كل بلد يعني ايه ما بتسميه. هناخده كده اهوت بالطريقه دي كده اهو. تمام، يبقى انا كده استخدمت 3 مكونات في الوصفه بتاعتي، ورق الغار، وطبعا استخدمت الشاي الاخضر، وكمان القرفه. ال3 مكونات دولت لهم سحر رهيب جدا في نزول الوزن. حاولوا ان انتوا تجربوا الوصفه ديت، وان شاء الله هتدعوا لي وهتكتبوا لي في الكومنتات من اول 3 ايام باذن الله هيظهر معاكي نتيجه كويسه جدا. طيب دلوقتي هننزل عليهم بكام كوبايه ميه؟ هننزل عليهم بكوبايتين ميه، لان ده اللي انا محتاجاه في وصفتي النهارده. ده كده اول كوبايه، وكمان كوبايه، وهقول لكم برده هناخدهم امتى بس بعد ما نقول لكم هنعمل الوصفه ديت ازاي. كده كوبايتين اهوت، ادولهم تقليبه كويسه كده. ده يا جماعه اكن انا بعمل شاي عادي خالص، يعني طبعا اي حد بعد ما بيتغدى او بعد ما بيشرب او بعد ما بيفطر بيعمل كوبايه شاي، فانا بعملها بطريقه مميزه شويه.
طريقتنا المميزه اللي احنا بنعملها النهارده بنضيف عليها شويه اضافات بتنزل معايا الوزن وبتنزل معايا كل كتر الدهون الموجوده في جسمنا، سواء في البطن او في الجوانب او في الارداف. ده طبعا بتبقى حاجه كويسه جدا اهو. دلوقتي بقى هنغطي عليها كويس جدا ونحطها على النار تغلي لمده 5 دقايق على نار هاديه، وبعد كده هقول لكم هنعمل ايه. ودي يا جماعه الوصفه بعد ما غليناها بالشكل ده كده. طبعا ده طبعا يعتبر الشاي بتاعنا اللي احنا هنشربه، يا دوبك احنا ضفنا عليه ايه، ضفنا عليه القرفه وورق الغور، تمام زي ما انتم شايفين كده. اما هو في الحقيقه شاي اخضر طبيعي خالص، ما فيش فيه اي حاجه. هنبدا دلوقتي ناخد اول كوبايه بالشكل ده كده عشان اقول لكم برده هناخدها امتى. ده كده اول كوبايه اهو. وده طبعا الكوبايه التانية هنصفيها وهنعينها، وقت ما هنيجي نستخدمها هندفيها. تمام. خلينا بقى في الكوبايه الاولانيه ديت. يبقى انا كده عملت كوبايتين اتنين. اول كوبايه زي ما انتم شايفين كده، الناس اللي مش هتقدر تاخدها او تشربها بالطريقه ديت ممكن تضيف عليها نص معلقه عسل ابيض طبيعي، هتبقى كويسه جدا. بس الاحسن اللي انا بفضله ان انتوا تشربوها كده من غير اي عسل، من غير اي سكريات، من غير اي حاجه خالص. طيب هنشربها كم مره في اليوم؟ هنشربها مرتين في اليوم، تمام. مره الصبح كده على الريق، ومره بعد وجبه الغداء او قبل وجبه الغداء على حسب راحتك انت، تمام. الناس اللي بتحب تفضل تشربها قبل وجبه الغداء مفيش اي مشكله، الناس اللي حابه تشربها بعد وجبه الغداء مفيش اي مشكله طبعا، هتبقى كويسه جدا. يبقى انا كده هشربها مرتين بالطريقه ديت. لو انا واظبت على الموضوع دوت لمده اسبوع، ضمن ان انت مش هتلاقي لا كرش ولا جوانب ولا ارداف ولا اي حاجه، ووزنك هيقل في اقل وقت. طبعا كده يا جماعه الوصفه بتاعتنا خلاص. انا قلت لكم في بدايه الفيديو ان انا النهارده في الوصفه هعمل في الفيديو هعمل وصفتين اتنين. ده طبعا كانت وصفه التخسيس بتاعتنا، وقلت لكم طبعا الكوبايه السحريه العجيبه اللي انتم شايفينها معايا ديت ده هتشرب امتى. طب دلوقتي بقى انا عايزه اعمل من نفس المكون برضو وصفه كويسه جدا لبشرتي، لان طبعا زي ما انتم عارفين ورق الغار يا جماعه له سحر رهيب جدا جدا للبشره، بيخلي بشرتك كويسه جدا، مفيش فيها اي شوائب، مفيش فيها اي تجاعيد. وعلى فكره كمان يا جماعه الوصفه اللي انا هعملها دلوقتي ديت ده برضو بتشد كل الترهلات اللي موجوده في البشره، او الترهلات الموجوده في منطقه البطن او اي حاجه من الكلام. طب انا هستخدم ورق الغار ازاي وهو بالشكل ده كده؟ طبعا انا هستخدمه هطحنه لغايه ما يبقى بالشكل ده كده اهو. ده طبعا ورق الغار مطحون زي ما انتم شايفين، طحنته في الكبه وبقى بالشكل ده كده. دلوقتي هعمل منه وصفه كويسه جدا. هستخدم في ايه بقى؟ طبعا يا جماعه الكميه اللي انتم شايفينها ديت ده مقدار معلقه كبيره، ده اللي انا هستخدمها النهارده في الوصفه. الناس اللي حابه تقلل مفيش مشكله، حابين تعملوا نص الكميه ديت مفيش مشكله، حابين تزودهم ويبقى عندكم كده ككريم اساسي مفيش اي مشكله خالص. دلوقتي بقى هناخد معلقه من الزبادي او الياغورت، يعني في ناس برضو بتقول عليه يعني له اسامي تانية اهو، بس هو المهم ان هو ايه، زبادي، تمام، او الياغورت زي ما بيسموه. هناخد بس منه معلقه كده اهوت. طبعا كلنا عارفين ان الزبادي له سحر رهيب جدا في ترطيب البشره، فانا الوصفه اللي انا هعملها ديت ده هترطب البشره وكمان هتفتحها. نبدا ان احنا نقلبها، ولسه في مكون تاني برضو كده اهو. قلبت الزبادي مع ورق الغار بالشكل ده كده. طب الخطوه اللي بعد كده هنستخدم ايه؟ هنستخدم زيت الزيتون، تمام. هناخد منه معلقه كده يقدر معلقه صغير يعني. نبدا ان احنا نقلب الوصفه بتاعتي بالشكل ده كده. زيت الزيتون من الحاجات الكويسه جدا يا جماعه اللي بترطب البشره، كمان بتخلي بشرتك ملمسها ناعم. بصوا اهو، انا عايزه القوام ده، اكتر من كده مش عايزه اهو. كده الوصفه بتاعتي جهزت زي ما انتم شايفين، ما خدتش مني اي حاجه كده سهله وطبيعيه وبسيطه جدا، وفي نفس الوقت بتجيب معاكي نتيجه كويسه. لو عندك مناسبه وعايزه بشرتك بتلمع وتبقى بيضه وكده زي بشره البيبيهات بالظبط، ممكن ان انت تعملي الوصفه ديت، هتبقى كويسه جدا، تمام. نطبقها ازاي؟ طبعا قبل ما اطبق الوصفه بتاعتي لازم اغسل البشره بتاعتي بميه دافيه الاول عشان افتح المسام، وبعد كده هنبدا ان احنا ندهن المكون اللي احنا عملناه على البشره بتاعتي بالشكل ده كده اهو. اسيبه كده لمده نص ساعه بالشكل ده كده. بعد كده بشطفه برده بميه دافيه عاديه خالص من الحنفيه. بص تلاقي بقى بشرتك بتلمع، وفي يعني في فرق رهيب جدا جدا
قبل وبعد. وده كان الفيديو بتاعنا النهارده، اتمنى يا رب يكون عجبكم. متنسوش تحطوا لايكات كتير للفيديو. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.